الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ودريس اما سول حد؟ لا. اوهو شحال هادو المعلم؟ هادوك لا 20 درهم. ويلي واخا قدام. مصريين يا مولاتهم لبستهم مرة واحدة، ماشي بحالنا حنا تنبداو تنلبسوا في الحاجة تنلبسوا فيها حتى كتشروط. واخا ايوا نقص شوية نقص. اش غادي نقص؟ راه معاك غير البركة فيهم. لالا ايوا شنو الا ديتهم وما قدوني نردهم نبدلهم؟ لا لا الله يهديك، راه بيجيوك هما هادوك. وسبحان الله الا جاوك واسعين شوية زيدي فيهم شوية ديال البونج. بصحة والراحة. الله يخلف. شتي العيالات كيف دايرين المعلم دريس؟ انا وياك زربنا بكري. انا بعدا 5 5 حمد الله وشكره. معلوم خصك تحمد الله وتشكره ولا هيدا كنت تصرفيق. ولا انت مراتك لطيفة مالها؟ مراتي سميتها لطيفة ولكن امها كانوا يسميوها يا لطيف. يا لطيف. هاكي ها هما الورقات. وهاد الولد ما تلا ديال حمام العيالات الله لطيفة. لاله سعديه الله يهديك، راه باه اللي غيديه معاه الحمام ديال الرجال كيقيل في الحانوت وفي الليل كيجيني عيان وغمض عين شوية. ولدك داصر ملي تيدخل الحمام هو تيدور بين القباب وبلا كارسون. لاله سعديه راه باقي صغير وما كيعرف والو. والعيالات ما تيعرفوا ديك الهضرة، وإلا قالوها المول الحمام بغا يقول لي الباب، وانا بحرا ما لقيت هاد الخديمه. ويلي فكرتيني بلاتي بلاتي. هاكي هاكا لالا هاكي، شتي هاد السلعة جاية من هولندا. ايوا يلا ايوا سيري قضي الغرض وشدي ولدك حداك. واخ زوين واخا صغير شوية حقشي ما سمعتي. ايوا نيت والله الا زوينة، ما باقي عرفنا واش هذا حمام العيالات ولا حمام الرجال. سيدي محمد اجي لينا. الدري راه مازال صغير، راه غير رجليه ليها الزينة وباقي كاع ما مختل. والله نهار نشوفو حوالو عينيه الا باقي دخل. اشنو؟ راه كبار هاد العزبة كله وباقي ما مختل. والله الا زوينة ما مختل. مساء الخير سي عمر. مساء الخير. مباريات فريد الأطرش. نشاهدوا الحرف الأول من عنوان القطعة اللي غادي يكون هو حرف اللام. معك نجم. نوقف. سامعين. هنا هما الدراري. الدراري؟ ايوا الحمد لله مولاي ملي تفكرتي راه عندك الدراري، راهم مكمشين عند جداتهم. اسمع، راه خصك تعرف واحد القضية، هذاك الدري راك انت اللي خصك تديه للحمام، ما غاديش يبقى يمشي معايا. علاش؟ وحاجه اخرى راك خصك تختنو، راه ولا كيحشم بيا قدام العيالات. ايوا غدا ان شاء الله نطهروا. كيفاش غدا غادي تطهروا؟ ايه قلت نطهروا غدا ان شاء الله نطهروا. هكاك سي. اسمع سيدي، الدري راك خاصك تشري ليه الحوايج ودير الحفلة وتعرض على حبابنا مجموعين وتعمل عينين لدوك العديان اللي تابعينا. الا كان هكا من بعد. كيف ويلينا من بعد؟ ايوا حتى الغدا ان شاء الله ودير الحركة وأنا معاك. وانت مولاي غادي تدور عندك هاد الحركة، العم اللي ما عنده باه. اسمع عمر، راه واخا ما خصهاش تكون عندك الفلوس، راه خاصك تسلف وتتكلف وتخدم الدري. وزيدو شحال عندنا من ولد؟ راه غير واحد، وملي ما قادش عليه علاش والدو مولاي؟ لطيفة. نعم. غتكون دوات العشاء ياك؟ باغي تسلات؟ ايوا سير مولاي تصلي العشاء، سير، وديك الساعة فاش ترجع غادي تكون معاك هضرة أخرى، ديك الساعة نتفاهموا. شوف فين السم. دوك اللي قالوا قلب القدرة على فمها البنت تشبه امها، والله الا كذبوا. والله يا بنيتي ما كتشبهي ليا في شي حاجة، صافي غير دوخك بجوج كلمات وخليتيه يخرج. ويلي يا امي شنو بغيتي ندير؟ واش نتبعو للجامع؟ ما تخليهش يخرج حتى تسمعيه، خلي ودنيه، راجلك كاموني وإلا ما تحك ما كتعطي ريحته. ايوا صافي، غير غادي يجي غادي نهضر معاه. صافي غادي يجي وغادي نهضر معاه وتبقي في عينيه، كشكشي عليه، ندمي على النهار فاش ولدات امو. ايوا هاني دخلت نخدم وما غادي تهنى حتى ترجع ليا الخبر. صافي غير غادي يجي غادي نتفاهم انا وياه. ايوا دابا نشوف. هاتك مشفاك اسقامي كيف الحياة وانت مسلية رفيا ابزل فاطمة هاتتك هاتتك واحد وضمة على حسب صباح الجوب الزين الدخامات مرضي الوالدين. واش فلوس الكرا موجودين وكاين لك مع التنوميس؟ الحقيقة مازال، ولكن ان شاء الله. الله يرحم والديك الا ما خويا ليا حانوتي، راني عييت ما نصبر 6 شهور هادي عمرني ما شفت من عندك الفرانك الصفر. واه ولكن الا صبرتي الشهر الجاي ان شاء الله صباح الجوب تلقاهم موجودين. الشهر الجاي ان شاء الله. انت هذا المعلم دريس، راني الا جيت الشهر الاخر وما لقيت فلوسي موعدي معاك المحكمة، الزين الطرفات امر ديال والدي. موعدي معاك المحكمة. بغيت نقول موعدي معاك الشهر الجاي ان شاء الله بواحد الجو. السلام عليكم. اش كاين؟ زيرو يا خويا ديك الحانوت وانا نكريها من عندك وفلوسك مضمونه 5 5. واش هذيك الحانوت ديال 6000 ريال؟ راه كاريها عندي من قديم، الحركة عنده ناعسه. وراه انت اللي ناعس يا السي المحجوب. واش عرفتي شحال كيدخل ديال الفلوس وخدام كيطبحط عليك؟ افيق خفيف الظل لهذا الخوار. ايوا شوف، غتصبر عليا غير حتى نعاود نرجع، وديك الساعة غادي ندير معاه واحد الحيله لهاد البساله، والله تنخرجوا من هذيك الحانوت كيعطر في جلايلو. راه المعلم المحجوب هذا ام اللي يعرفوه. الرضا والحلاوه مقرضه. ايوا دابا عجبتيني، واه واش انت هكا بقدك وبقامتك ويجي واحد ولد البارح يبدا يقرط فيك؟ ها هادي ما 5 5 خايبة حتى في المعاوده. شوف انت غتشوف ليا دابا غير اش تحت راسو وخلي الباقي عليا. تبقى على خير المعلم دريس. تبقى على خير ابا حجوب. السلام عليكم. صافي طرقت معاه المسمار 5 5، غير تهنى ليا مع راسك. ما عندي ما نتسركب با دريس، هاكا تكون الصحبة والا فلا. هانا ها واحد الكويس ديال اتاي 5 5. شفتك خارجه غدا السي عمر بالغدا ياكل فيه السم ان شاء الله. لا وهي امي الله ينجيه برا ولبس عليه. ترجلو رجله وتنطحو عجله، حتى هذاك راجل يشويني في الرجال الا كانوا بحال هذاك، ما صلح لا للعادة ولا للعبادة. ما حتىش عجبك فيه. سمعي نقول لك، ملي تكوني غادية دوزي عند مرات السي حميد راه جاب شي زور من داك الشيء، الرجال ديال المعقول هذاك بعدا هو اللي تقولي باين عليه البيع والشراء، ماشي بحال عويمير ديالك اللي تيقيل كيدور في الزناقي وفي العشية كيعود زاوي. ايوا عندك تنساي ما دوزي عند مرات السي حميد وقولي لذاك القاموس ديالك يعطيك الفلوس باش تشري لي زور. فاطمة الزهراء، ليلى، السي محمد، اجا حبابي، اج اج هاكا ماما، هاكا الحبيبة اللي قلت لك، ها الحبيبة. شحال هذا؟ اللي كنتي غير ب 30 درهم الغزال. انا غزال؟ انتي كركدان. على ما عمر شي حد قالها لك من غيري. كان كيقولها لي راجلي، كنحشمو ظريف بحالك. ملي مات بقيت بوحدي، لا حنين لا رحيم. حتى انا ملي مات لي المراة ما بقى عندي حتى حد، لا حنين لا رحيم الا الله. باين حتى انت قلبك هشيش. ايه عندك الحق هشيش، ولا شت الزين تيتخلطوا ليا العرارم. انا سبحان الله طبيعتك بحال طبيعتي، حتى انا حنينه وتيبقاو فيا الناس، غير انما هو ما عندي الزهر. شكون اللي قالها لك الزهر عندك ولا ما عندك الزهر؟ ها السي عبد السلام العطار. عرفتي اش دير؟ سربي هذيك المراة هي الاولى. هذيك راه غير اختي جايبه ليا الغدا. هاك الله يخلف. نكملوا هضرتنا من بعد. من بعد تبقى على خير. الله يبارك فيك. الله يخلف. عشت لطيفة والله العظيم الا كاين شي client حمقين صافي، ولا ما شديتي لهم خاطرهم مشكلة. ايوا هذا هو البيع والشراء، ديما خصك تصبر وتهلا في ال client. قالت لك مات لها الراجل وانا مالي، انا الله يخلي لي مراتي العزيزة. هاد العيالات ديال هاد الوقت شحال فيهم الهضرة، تيفرغوا عليك قلوبهم. المهم انا صورت معها واحد 10 الدراهم، الله يجعل البركة. لطيفة انا الكفة، لطيفة انا غير الدلاحه. عمرة عطاك فلوس لي زور؟ لا لقيتو ما مساليش، ما عندوش حتى الوقت فين يحك راسو. كاع لا يحك راسو، المهم هو يحك جيبو. يا ودي والله كنت شتي حتى يبقى فيك. والله واخا لقاهم كيقطروا ليه لا بقى فيا. يا شفتك جبتي الكفة عامرة. ما لقيتش عنده الوقت حتى فاش يتغدى مسكين. واحد مسكين عندك فقيه وصحيح. والله يجعلني نتيق. نتفارق معاك، يا حتى تقولي شكون هذيك خيتي اللي كانت واقفة لك في باب الحانوت. هذيك الله هاد المراة، هذيك راه هي كليانه بحال جميع الكليانات. كليانه وخدام كتمازح معاها وانا واقفة. ها انا نجفف ونسيق ونخمل ونصبن ونطيب ونجيب لك الغدا حتى الحانوت، ها وانت كاع ما كاين في هذا العالم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اجي هاد خيتي هادي ما غديرش معاها شي تاويل ديال الخير، غادي تبقى غتنشر عليا في الحوايج وانا يا ظهري تقسم ليا بالشفاف. هذيك راه امك اللي مسكناها، واش بغيتي نهضر معاها وتقول لي امك تخاصمت معاها تنجري على الرهن؟ امي قول يا سيدي انت اللي عاجباك وما قادرش تخسر ليها الخاطر. شنو؟ وانا كنقول على السيدة مزوقه واقفة قدام باب الدار. يا ديك الله هاد المراة راه السيدة مجوجه وبراجلها. براجلها؟ يشويني فيه راجل، حتى هذاك الراجل اللي كيخلي مراتو دير المكياج وتمشي للسويقه. قولي لي الهضرة ديال الصلاة فين هي؟ البارح فرشتها للسي محمد وبال عليها. هكاك. خاني جاي. اجي في غادي؟ غادي للجامع، منها نصلي على الحصيرة نقية ومنها يبردوا ليا ودنيا. صلي على هضره السبع ان شاء الله. فين خرج تاني؟ مشى يما غير الجامع يصلي ويجي. انا خفت غير لا يمشي لعندها. اويلي شكون؟ هذيك اللي كانت تتمازح معاها البارح في الحانوت. حرام عليك امي، حرام عليك، واش كتصمتي علينا؟ ايوا انتوا اللي كتهضروا بالغوات، انا ماشي غادي نسدو الدنيا باش تكوني انت على خاطرك. ايوا مزيان تبارك الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. ولا يدخل البلاط، دخل هذيك البلاط. انا هنص والمستطاع ترجع. الحركة راه عيانه شوية. كون عرفت هكا من الاول ما نجيب عليك. خرج هذيك البلاط. اوه اوه الشيطان. انا خذ زيدك. انا دخلت هذيك البلاط. من دابا يومين غادي نرجع لعندك وجد لي رزقي. اش كيدير هذا؟ داك الراجل ديالك راه خصك تشوفي معاه شي حل. واه انا هادوك المشاكل ديالكم راه عياوني، كنعطيكم من جيبي ومسكناكم معايا فابور، وهاد البابور ديالكم شفتو كاع ما بغى يقلع. بغيتي الصراحة امي وحق دين النبي حتى كيبقى فيا. ايوا على كيبقى فيا، واقول لي كتبغيه وكتحماقي عليه. ما عرفتش عاجبك فيه، ها؟ ما كاسي كيف العيالات، ما عندك حوايج يحمروا الوجه، ما عندك مواعن، واش باقي انت وياه كتاكلي في الطباصل ديال الميكا؟ هو ولدو ما بغاش يطهرو. ما عرفتش عجبك فيه. وشنو بغيتي لي ندير؟ اجي نطلب ليه الطلاق؟ oui ابولتي مزيان، وقعدي متفله ليا انت واختك هنايا وعندك كفوفات ديال الدراري. ازيره الراجل زيريه وديري كلمتك بكلمته، راه زمان اخر هذا، مشى الوقت فاش كانت المراة مكفيه عليها القفه، ما دابا الله يجعل البركة في المخزن، سمعتي؟ وحقق تقبطيه بالقانون. يا مامتي الحبيبة، واش انا قد على شي مخزن؟ نوضي نوضي ضرقي عليا كمارتك، نوضي وخليني نقابل شغلي، نوضي عطيني اتساع، وإلا ما كنتيتيش عليه خليني انا نمشي لباباه السوق باش نفضح ليه العراض ونوريه العيالات علاش قدات. اش هذا؟ انا غير مصطفى هرس واحد الطبسيل. ها الناس يولدوا الولاد وانتي والده جن، بحالو بحال باه، الله يخليها سلعه. صلي وسلم على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. السلام عليكم. وسبحان الله المعلم عمر، فاش كتفكر؟ غير في هذا الصاك، في هذا الكساد اللي عشيش في السوق. وكان انا غادي ندخل نبخر لك الحانوت باش تجي البركة. اجي فين غادي؟ حدك تم، ما بغيت بخور. بسم الله، خذ هاد البركة وبدل الساعة باخرى. اسيدي خليني ندخل نبخر لك الحانوت. اسيدي لا تبخر لي شاي، واش بغيت تبخر لي بز مني؟ سير اسيدي بدل الساعة باخرى. وخلي السيد يبخر لك الحانوت. خليه انت دخلو يبخر لك الحانوت. والله الا دخل الراجل يبخر لك الحانوت. درس القفل، درس دخل الحانوت، درس القفل، درس القفل، دخل الحانوت. مالك لاباس؟ لا لاباس ما كاين، لكن تنحلم صح. وباش كنتي كتحلم بالسلامة؟ الشفاره هرسوا القفل ودخلوا الحانوت. الشفاره دخلوا الحانوت وهرسوا القفل، وها هما كاع هرسوه. اش غادي يلقاو؟ سليبات. سليبات؟ سليبات. لطيفة قولي لي، هذاك القفل اللي كنتي شريتي مزيان؟ منين جا الزين؟ راه الساروت اللي دخلتيها فيه كتحلو. ها؟ قلت ليك الساروت اللي دخلتيها فيه كتحلو. الساروت اللي دخلتيها فيه كتحلو. وعلاش ما قلتيها لياش؟ اش غادي نقول لك؟ نعس انعس وبركة من الهتران. كتفكر في القفل وما فكرتيش في ولدك. بحال هذا ما كاين شي قفل اخر كبر منه. بحال هذا قول لي، واش هاد القفل ما تحلوش شي ساروت اخرى من غير هذا؟ معلوم، هاد القفل ما كتحلو غير هذيك الساروت. هي بغيتي تسافر ولا شي كنز هذا؟ شحال؟ 20 درهم. بسم الله. اشنو زعما؟ ما نبخرش داري كيف ما شتي السحاره تكثروا هاد الايام. ايوا شكون داها فيك الزميطه نهار العيد؟ انا زميطانه والله ما تمشي تدخلي يا المزوقه يا حتى نطلع نهبطك من تما. ايوا طلعي هبطيها، قالت لك السحارات، السحارات انت هي كبيرتهم. دابا انا اللي جالسة كنسحر الراجل حتى ولا كيبرق ما يقشع، حتى ولا كنصايب بحال شي ضبع. ايوا اش نقول لك، اللي فيك يكفيك. مشي مشي يمشيك ويمشي، ما يخلي فيك لا عظم ولا شيء ان شاء الله. بالصحة والراحة القفل. هاد القفل عندك 5 5. ولاين بالسلامة المعلم عمر. ام المراة عندي عيانه، نمشي نديها للسبيطار. ما يكون باس، ايوا دير غير العصا وسير، لاش طرقتي الحانوت؟ كيقول المثال سد تلقى ما تحل، وإلا درت العصا خصني انا اللي يعطيني العصا. عرفتي يا امي عمر هاد الايام ولا غير تيفكر، وفي الليل كيقفز غير بوحدو. ماما الله يرضي عليك. بقى كيفكر فيها. فيها؟ شكون هي؟ ديك اللي ضربه ليه الدقة، العيالات راه واعرات. سوليني انا. لا لا، عمر ماشي من هذاك النوع. وزايدون شكون اللي غتديها فيه؟ اللي جات وطلت على حالتي كيفاش عايشه عمرها ما تفكر في الزواج. مرات المتعوس، ما هي مطلقه ما هي عروس. الرجال الا لقاو مرا مرخيه كيتبردوا عليها، ولا لقاو مرا موكده وعلى بال كيديروا بحسابها. وهذاك عمر عندك مبوحط ومنومس وكيدير براسو درويش وادي بلا مسكبوط. لا لا، عمر يا اما مسحور يا اما موكل يا اما عنده شي مشكلة، انا عارفاه. اياه، ايوا بقي هكاك حتى يوقفها عليك. علاه انا باك ما كاش يتزوج عليا اللي يكون ما لقاني مرا ونص. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اش عبد القادر؟ نعم الله يخليك، بغيت نصرف هذه البركة. تبعني. هادي راه 200 اورو، شنو 500 درهم مغربية. بغيتي نصرفها لك؟ ايه الله يجازيك بخير. وراه جاي 8000 ريال. ايوا حنا ما نتو معاك والو. ايوا قول هكاك. صحة وراحة. صحة وراحة. واش نص كيلو زوين؟ موجود نعم. نص كيلو بركة. بركة نعم. بسم الله. الله يخلف. الله يسهل. هذيك التنجيه موجودة المعلم؟ موجودة المعلم عمر. هي ناوي تبرع مالين الدار. هي دابا كاع اللي صوب شي تنجيه بغا يبرع مالين الدار. انا غير قلت لان شحال هادي ما باقي كتجي لعندي. ايوا دابا ملي جيت عندك ها انت درتي لي l'enquête. ايوا سيدي، شتي هاد الطنجيه موجدها لشي ناس مهمين جايين عندي من الرباط. ما كنتيش قاصح هكا المعلم عمر. حتى انت ما كنتيش فضولي هكا المعلم حمد. خاتم الصينية. الله يا ربي الله، هذا الوليد راه حسبوا عليا. الله يا ربي الله. يا سيدي حبيبي، انا في الحقيقة كنت بغيت نتزوجي بحميد، يا وانت تلصق فيك هذاك الكنيمه. يا امي الله يهديك، راه الزواج غير رزق. في الحقيقة الزواج ارزاق، ولكن المراة كيخصها تكون موقده من بعد الزواج. شي تبارك الله حليمة بنت الجيران قعدت حتى عيات ودبرات على طلياني شهوة منه. يا امي طلياني شارف وفيه بوتفتاف. شارف وغدا ولا بعدو غادي يموت وغتضربها بورته. على بحال كنتي اللي تزوجتي هذاك الفيل غاسميت راجل والسلام، ما عرفتش عجبك فيه. الله يهديك، صافي راه الدراري كيسمعوا. نوضي نوضي يا وجع، على سلامتك. مساء الخير مراتي العزيزة. مراتك العزيزة غير بالفم. انا كل ما كنتي عزيزه غادي نتزوج بك الياقوت. واش غير اجي وقول انا مجوجه؟ شوف، لا ماكله زينة لا لباس زين، الدراري غير الدراري عندنا دايرين بحال شي يتامى. واش ولدك عمر ما بغيتيش تختنو؟ انا راه عييت ما نصبر لهضره امي. لطيفة، شوف ما كاين لا لطيفة ولا لطيف. انت بهذا السم ديالك غيتخرج مني الايمان. بغيت ندخل هي الناس. ما تنعش. علاش؟ ما تنعش حتى نصاوب لك العشاء ديالك. انا مسقوم ما فياش اللي ياكل. هي تعشيتي على برا. انا بالعمى. المعلم عمر، طرقتي الحانوت الثاني ياك شي بسمك. غادي لل commissariat، بغيت نبدل la carte تخدا ليا فيها التاريخ. ياك هادي غير 6 شهور باش بدلتيها. هذيك المرة بدلت l'adresse السي دريس. اخيار، وياك غادي ترجع دغيا. وعلى حسب الوقت والزحام، ولا نتعطل عند المصور، ولا تفش ليا البيشكليت. باقي عندك شي سؤال؟ لا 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 لا، انا بغيت غير تحل حانوتك وتروج الحركة 5 5 ومن العلع وشي طرح ديال الضما. بغيت نرد الغلب اللي غلبتيني. عقلك فيه غير الضما، اما عقلي فيه شله مطرق، كل مطرقه يا مطرقه. باقي شي سؤال؟ فين اللي عجبتك السي الحاج؟ هادي. يا بصحة والله. الله يخليك بغيت نسولك، واحد السيد كان مريح البارح لهيه ما كنعرفوش. هذا واحد السيد لابس واحد الدراعه واحد الطربوش كيشبه لدوك الناس ديال الاندلسي، يا نانا يا نانا. لا هذا كيرجع مع شي client ومشى في حالته. ولا ما غاديش يعاود يرجع. مرة كيبان. المهم ياك شي باس ما كاين. لا قلت الله يجزيك بخير بغيتو تصرف لي هاد الفلوس. هادي 200 اورو، 40000 ريال ديالنا. شحال؟ 40000 ريال ديالنا. 40000 ريال ورقب رقب. اجي راك انت ما زدتيهم للبنكه تصرفهم وهني راسك. نديهم للبنكه؟ وعلاش لا؟ ولكن بيني وبينك دابا الا مشيت للبنكه وقلت لهم هاكو صرفوا لي هاد الفلوس يصرفوهم ليا، ما عنديش نخاف. ولاش غادي تخاف؟ مالك انت سرقهم؟ يا اخي انا ما عمرني دخلت لشي بنكه، وهادشي ديال الادارة من تندخل ليه تجيني التبوريشه. وعرفتي ما دير، سير ما عندك مناش تخاف، سير. الله يجزيك بخير. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش هذا يصرف الفلوس الخايب؟ لا شوف مع هاد السيد. نعم سيدي شنو خصك؟ قلت واش هنا تيصرفوا الفلوس الخارج؟ ايه هنا اللي كنصرفهم. شحال تما؟ هاكا سيدي سني لي هنايا. شكرا. عندي ما نساك، دار عليك بنت الناس. بسم الله شكرا. شكرا سيدي، خدمتي هذيك. علاش باس؟ شحال هذا المعلم؟ هذيك مبيوعة. ايوا هادي؟ حتى هذيك مبيوعة، وكاع هادشي اللي في هاد الحانوت مبيوع. بدل الساعة بأخرى. واش دابا انت خدام ولا ما خدامش؟ خدام وما خدام وقاعد وما مسالي، واللي بغى يربح العام طويل. اسمح لي انا راني ما فهمت والو، اليوم ما بعتي حتى pièce، وال client اللي جا كتجري عليه. كاع لا تفهم، ديها في شغلك، انا عاجبني هكا. نديها في شغلي وحتى انت ديها في شغلك. ها مول الحانوت جاي 5 5، وشوف واش دير معاه. يا مدرا الفلوس موجودين؟ معلوم موجودين، والراجل هو الكلمة. انا بحجو. ايوا هذا هو لي عمر وفهم كلمته، ما عندي ما نقول. ايوا الا انت ما عندك ما تقول، انا باين ليا بزاف ما يتقال. ياه انا عندك ما يتقال قولوا. انا راه فران وقاد بحومه. انا بغيت نعرف غير منين كيجيوك هاد الفلوس وانت ديما مطرق الحانوت. كي كيقول الفار اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. اش ظهر لك السي محجوب؟ انا اللي كيهمني هو نشد فلوسي، وملي كيجيو شغلو هذاك ما نسيق. ما عندي ما نتركب بحجب، عطية على ودنيه. هاي اهو وحده وحده تكذب وحده تكذب وحده انا بعدا قبضت فلوسي. السلام عليكم. صباري بتشربوا في الفصل صباري. حلو قوي الاختراع ده يا استاذ احمد يا شاعر يا فنان. ايوا دابا انت كتضل في الزنقة وكتدخل حتى الليل وكتنعس، ما كتفكر لا شنو خاصنا ولا كيفاش قيلنا. ايوا دخلت عليك غير بالله الا ما نقول. انا غدا معروضة عند بنت خالتي، اشنو غادي ندير ليها وشنو غادي نلبس؟ واش عباد الله انا باقا كنحضر بهذاك القفطان اللي خيطت ليا امي نهار اللي بغيت نتزوج بيك. عمر اش قلتي؟ كنتي كتهضري معايا؟ لا ما قلت والو. واش انا كنشكي لك وانت كاع ما كاين في هذا العالم؟ كنت نفكر. وفاش كتفكر؟ بغيت غير نقول لك بلي لقيت. اش لقيتي؟ هضر، دوي، انطق. بغيت ننعس انا. تنعس؟ ايوا سيدي راك ما غادي تنعس حتى تعطيني نشري ما نلبس وما ندي العس. ويلا ما تدي معاك العرس؟ ايه دي ولادك. ولادي؟ وراه خاصني ما نغرم الشيخات ثم نحط في الصينية. تحطي في الصينية؟ حيت دابا كي شفتي الصينية ديال الحليب والتمر، الا شربتي جغمه ديال الحليب راه خاصك تحط عليها 50 درهم، 1000 ريال. 1000 ريال؟ اه. اللهم انا ضمنكم جغمه ديال الحليب ب 1000 ريال. عمر دابا قول لي واش ندي service ديال القهوة ولا service ديال الحريره؟ اتاي البلار يا صباحي مزيان، ياك ما ريحة تافل هو اللي جاب. وما يمكن لي البيجا كم شي كاس. ها هو برزتو دوق اتاي البلار ورد عليا الخبر، راخ عليه المدى. إيه يا صاحبي تحلى الجلسة. ها هو يا صحاب ريحة البلار في الهوا. واي واي واي. تبارك الله على الراجل، حلات لك الجلسة ونسيتي التقضيه ياك. يا اتاي البلار يا عبد الجبار شغلك هذا. ايوا رحت لك اتاي البلار دوق ورد عليا الخبر. امبرناك. هاكا سيدي سني لي هنايا. هانا هذا مرة أخرى اللي جيت بغيت نصرف الفلوس غنجيب لك واحد ال cadeau واعر. وبغيتي تجيبو لي هنايا؟ نخلي لك عند ال gardien. لا كتعرف كيليز؟ كنمشي ليه مرة مرة الا بغيت نخلص الضريبة. كتعرف القهوة اللي قبلت الحارتي؟ اييه نتلاقاو تما من بعد الخدمة. فاتن من هذاك الراجل؟ هذاك لالا بغى يجيب لي cadeau ودرت معاه في القهوة فين تنجلسوا. بالحق بغيتك تمشي معايا. ايوا صافي خلي عليك الراجل، اعطيني داك ال dossier اللي باقي معطل. انا لالا ها هو. شفتك ميكا عليا. non. فين تعشاو اليوم؟ فين كتقترح؟ نمشيو لل restaurant المعلومة. لا خويا اسمح لي، الناس كلهم حفظونا تما. غدا اقترحي انت، اختاري اللي قلتي نديرو به. تنفكر ونرد عليك. انا كنتسنى. اهلا بالله لطيفة. قول لي فين مشى راجلي؟ الله اعلم، هو جا مشيك مع راسو وغير دخل الحانوت وعاود خرج، وخرج مشيك متيك 5 5. ويلي يا المعلم دريس، اش من مشيك؟ وراه خرج غير بديك الفيستا النايحه ديالو من الدار. اش من فيستا نايحه؟ راجلك واقيلا بغى يسافر، حتى القفل ديال الحانوت بدلو. ويلي حتى كيكون بغى يسافر ويخلي لي داك الكراد ديالو. المعلم دريس ها انت الا جا اعطيه هاد القفه. ايوا ويلا ما جاش يرد عليا الخبار. معلوم نرد عليك الخبار، السيد عندك زاد فيه، ما بقى داير بحساب حانوت ولا مرا ولا ولاد. ياك بعدا انت شاهد. شاهد شاهد شاهد، ونشهد لك حتى في دار القاضي. معلم دريس، اشنو بغيتي تقول زعما بهاد الهضرة؟ ايوا غير قلت زعما الا بغيتي تزيريه انا معاك 5 5. راجلك خصو يتربى باش يعرف حدو. راه ماشي غير عمر اللي خاصو يتربى باش يعرف حدو. اش بغيتي تقولي يا لاله لطيفة؟ ايوا اللي بغيت نقول راك عارفه. يلا خليتك على خير. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي عمر تفضل. تعطلت شوية ياك. سي عمر قدم لك عزيزه صاحبتي خدامه معايا في البنكه. هذا لالا سي عمر c'est un homme d'affaires. اشنو كتبيع سي عمر؟ تنبيع ونشري في الحوايج. عندي شي صحابي في الخارج يصيفطوا لي السلعة من الخارج. فكرتني هنا ما انا اللي ديال الطاليان. شكرا سي عمر. كتلبسوا في الشتوى وفي الصيف. كنشكرك بزاف اسيدي على هاد الهدية، والبنكه ديالنا راه فرحانة ملي صبح عندها زبون بحالك. شكرا سي عمر. قل لي تشرب شي حويجه؟ لا دابا نتوما اللي غادي تعاودوا تشربوا وكل شيء على حسابي. اجي هذا شوفي الاوانيسات اش بغا يشربوا. انا ما بغيت والو. فاتين نوضي راه مشى الحال. لا انا بغيت عصير. كديروا الحلوة؟ ايه لا كلشي موجود. انا بغيت شي وحيده. جيبي لي انا شي براد تاتاي بالشيبه وشي جوج مسمنات. فاتين ما تضحكيش. قال لك الشيبة. هاد صاحبتك عجبتني، هي ماشي ضحوكيه. اشريف ما عندناش الشيبة. ايوا جيبيها تاي، والشيبه غادي نمشي نشريها من l'épicerie. واخا ويلي تبارك الله على عزيزه. المعلم عمر كتبدل حوايجك في الحانوت. واش فيها؟ العيب والعار هو الا بدلت حوايجي في الزنقة. ايوا هاد القضية ما مولفاش لك اسيدي. راه من اليوم فصاعدا غادي نبدا نبدل حوايجي في حانوتي، وكل حر في حانوتو. فكرتيني، جات مراتك ولقات الحانوت مسدودة. واش قلتي ليها؟ داكشي اللي شافت عينيا. ما عندي مال تسالك، راه قايم بالواجب. ايوا واش نقول لها؟ قول لها مشيت نخلص الضو، مشيت نخلص الماء، مشيت نخلص الضريبة، شي حاجة بحال هادشي. نكذب على المعلم عمر؟ اعوذ بالله. يا بلا شك مشات هجه سكتها 5 5 ومشات مغيرة 55 55. يلا يجازيك بخير ابا دريس، هاكا تكون الصحبة والا فلا. اجي قول لي فين كنتي؟ وليتي كدير غير هذاك الشيء اللي تيقول لك عقلك، وانا جالسة في دار غفلون. الله يهديك هاد المراة، غير واحد السيد صديق ديالنا ختن ولدو مشينا باركنا ليه. صاحبك ختن ولدو مشيتي تبارك ليه، اما ولدك انت ما عليه بختانه ياك. الله يهديك، اسمعي لي نقول لك. ما عندي ما نسمع ليك وما عندك ما تقول لي. شوف دار القاضي هي اللي غادي تفك بيني وبينك. عندك يسحابك غير تنبغيك غادي نبقى صابره ليك. الله يهديك هاد المراة، واش كاينه شي دار القاضي كتخدم في الليل؟ بردي شوية. ماما انت خلعتي الدراري، شتي الدراري؟ انا انت قاري بحسابي ولا بحساب الدراري؟ ياك انا وياهم عندك غير زايدين. غير زايدين؟ لطيفة لطيفة، ها واحد الريحة جبتها لك من برا من الالمان، ما عمر شي مرة دارت بحالها. ديال الالمان، خذي. فاتين، فكرتيني هذاك السي عمر بان لي راجل مزيان. المهم هو عنده فلوس. يا عادل ما بقاش معمر لك العين ولا غرضك غير في الفلوس؟ انت راك عارفه واش عمر النوع الرجال اللي كيعجبني انا. وتفارقي معاه وخليه يعيش حياته بلا ما تدخليه في المشاكل ديالك. عزيزه علاش كتجي منه بحال هكا؟ كتعرفيه؟ اش هاد النميمة؟ كنعاود على واحد الفيلم مغربي كيقتل بالضحك تفرج فيه البارح. وهذا الفيلم كان علينا نشوفوه انا وياك. انت بارك عليك غير الفيلم ديالي انا وياك اللي باقي باش يتسالى 5 سنين هادي. رجعتي عاود لهذا الموضوع، ما بغيتيش تفهمي، ما بغيتيش تقتنعي. غنبقى دائما كنرجع ليه حيت انا مراة، سمعتيني؟ وكيضروني الشوفات ديال عباد الله فيا. واش انت كنهمك انا ولا كيهمك عباد الله؟ المهم نتلاقى انا وياك وغادي نكملوا هذا الموضوع. سي عمر شوف لي هذا شنو هذا؟ ها؟ شنو هذا الشيء؟ هذا دارتو ليا الوالدة الله يرحمها مسكينه، كانت تخاف عليا من العين ديال بنادم البشر. شوف لي هذا عجبني، هذا الخطيط حتى هو. سيدي الحوايج. شكرا. كما قلتي لي فين غتعشيني اليوم؟ اليوم غادي نعشيك بالحوت عند المعلم بريك وجمال الفنا. علاش لا؟ عرفتي شنو؟ ما بقيتش بغيت نعيط لك عمر، وليت بغيت نعيط لك عمر. كي جاتك؟ عمر مزيان مزيان. عمر ياك مزيان، معنيت انا عمر وجيبي عمر مزيان. عمر فكرتيني، هاد الطوموبيل عندك قديمة خصنا نبدلوها. عندي واحد السيد صاحبي سمسار عنده شي حديدات واعرين. مرحبا بك، زيد الدار دارك. الله يبارك فيك لا لطيفة. هو في الحقيقة جيت غير نقول لك باللي هاد العشية كلها هو ساد، وكيف العادة غير دخل الحانوت عاود خرج بالزربه مشيك متيك 5 5. راجلك هاد الايامات ضرباتو 3، ما بقى كيبيع ما بقى كيشري. المهم الا فكر يطلق الحانوت هاني موجود. كيفاش يطلق الحانوت؟ وين غادي نعيش انا وياه الدراري؟ لا لا المعلم دريس، هاد الشيء هذا بزاف عليا. ايوا تبقاي على خير. 5 5. منين بغى يجيني الخير وهو مسلم في رزقه ورزق ولادو، ولكن غير تيجي والله لا بقات فيه. معلم دريس اش هاد المجيه؟ لا هو جيت غير نقول لها باللي هاد العشية كلها هو سد، وكيف ديما غير دخل الحانوت عاود خرج بالزربه مشيه كمتي. صافي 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 يا المعلم دريس، هذاك الشيء اللي بغى يقوله امي راكي سمعتيه. ايوا المهم الا بغى يبيع الحانوت هاني موجود 5 5. بسلامه، وما تنساش تسد الباب من موراك. اللي بغيت نعرف غير اش عاجبك فيه، وطاعت الله الا ما تقول لي حتى لين غتبقاي مغمضه دوك العينين. ها اش داير لك هاد عمر؟ واش تلامس؟ عمرني ما شفت شي دل بحال هذا اللي نازل عليك. بقاي هكاك، بقاي حتى يرميك بحال شي صنداله قديمة. امي اشنو بغيتيني ندير لي؟ غير قولي. نمشيو عند الفقيه، منها نعرفوا اشنو كاين ومنها نعاودو نصوبوا ليه الدقة. نصوبوا ليه الدقة؟ كيف كي جاتك الماكلة؟ صعبة حبيبه، انا المهم عندي هو نكون معاك. انا شوف حارة وشو جات جات فاتي. كولي كولي. لا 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 بركة عليا بركة عليا، انا شبعت. شو غنمشيو نقصروا هاد الليلة؟ ايه طبعا. واه كنعرف واحد المحل كيحمق وغادي نعيط على عزيزه تخلط علينا. هي نمشيو. انا زيد واحد جوج شركات. الناس قالوا لي على هوا الناس كتحن فيهم عندك يا قلبي وما تغرب. الناس قالوا لي على هوا الناس كتحن فيهم عندك يا قلبي وما تغرب. كيف جاتك هاد الخريجه السي عمر؟ ما عندي ما نتسالك مني عرفتي على عزيزه، جاب لي الله بحال قاعد في شي عرس. انا بغيت المدام تشوفك بديك اللبسه غتحماق. مراتي؟ وشكون اللي قال لك انا مجوج؟ وانا غير قلت. على انت ما مجوجش السي عمر؟ يلا نشطحوا. أو ما فيها بان أو ما في بيبان أو فيها تبقاي أو الله كان في القدام شمس الصلاة والقرآن أو ما فيها بان. أيوة والسلام ده بالمياه تسمعوا لي. مالك وديك ما خرج عليك الضباع. سامحني راني ما بقيت فاهم والو. واه دخلتي قبيلة في شكل وخرجتي في شكل اخر المعلم عمر. دابا هذاك اللي داز من قبيلة من قدامك سميتو عمر، وهذا اللي واقف قدامك سميتو المعلم عمر، فهمتي؟ هذاك اللي داز قبيلة سميتو عمر. عمر، وهذاك اللي واقف قدامك سميتو عمر. المعلم عمر. ايه المعلم عمر، فهمتي؟ تيعاودوا عليك مكلاخ. ايه تا يقولوها. برافو، ما عندي ما نتسالك. هانا شد هاد البركة وشد لقوشك. اش قلت لك؟ شد هاد البركة وشد لقوشك. اش قلت لك؟ وإلا خصوك سوتيامات المدام دوز لعندي للحانوت. المرأة طلقتها المعلم عمر ودات معاها الدراري. دات معاها الدراري؟ ايه. وانت درتي هاد الدراري ياك بالليل كتبات خدام وبالنهار كتضل ناعس. ها الدراري دات معاها الدراري. مساء الخير. مساء الخير؟ وقول صباح الخير. صباح الخير. صافي هادشي اللي بقى، نبقى انا سهرانة كنتسناو ناس ناعسين. كنت في واحد العزاء اجراك الله ما مشى معاك بحس. واخا سيدي، ايوا نقولوا في الليل كنتي في العزاء، ايوا في النهار فين كنتي؟ جاوبني انطق. دابا ما بقى غير نوضوا الصداع في نص هاد الليل والناس ناعسه، ياك؟ الصداع انت اللي بغيتيه، اما انا هاني ساكت. عمر، اش هاد الريحة؟ لطيفة ياك ما خليتي البوطه مطلوقه؟ اويلي هادي راها ريحه الشراب. ها؟ ريحه الشراب. ريحه الشراب؟ اييه. اعوذ بالله. ايه نسيت غير واحد الشويه ديال l'alcool درتو على واحد الدرسه كضرني باش تهمد من الصداع. الدرسه. الدرسه. واخا. ايوا قول لي الصلاة شتي كاع بقيتي كتصلي؟ لا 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 كنصلي قال لك غير المغرب تنصليها في السوق، والعشاء مع العيا وتنعيا وليت تنخليها مع الصبح. الله يتقبل. الله يتقبل. واخا. لطيفة ياك لاباس؟ لا امي والو باس. ما عرفتش عجبك فيه. وخلاص امي شوف دخلت ناس وحتى الصباح، حتى الصباح وغنتفاهم انا وياك. لطيفة شنو؟ مسي لي على امك. المعلم عمر. نعم. طلب لي زينة ومتينه يتكل الله، والثمن ما تخممش. الثمن ما تيهمش. اللي تيهم هو هي تبغيها الطوموبيل. كي جاتك السيارة؟ حبيبة غزالة كتحمق. هادي اللي بغيتي؟ هادي اللي بغيت. تستاهلي كل الخير. يلا سيدي نطلقوا المسمار. سيدي عمر، شكون هاد السيدة؟ هاديك بنت خالتي. واش انت كتبيع وشري ولا كتدخل في تفضليت؟ وهاد بنت خالتك مزوجة؟ ولا نفرض ما مزوجاش، مالك انت؟ دبروا ليها على الراجل. واش انت وليتي كتبيع وشري حتى في بنادم؟ واش غنقول لك اودي المعلم عمر، بصراحة ديال الله هاد بنت خالتك عاطيها اللعين، وانا كون كانت بنت خالتي والله ما نفلتها. شتي دابا انا هاد الطوموبيل ما باقي بغيتهاش. انا الشيطان المعلم عمر، انا الشيطان. انت دغيا تقلقتي، انا كنضحك، انا بغيت لك غير الخير. الله ينعس الشيطان. بغيتي غير الخير؟ واش دابا انت وليتي كتبيع شي حتى في بنادم؟ ياك شتي دابا هذيك بنت خالتي راه غادي نتزوج بها انا، صافي ايوا برد. ايوا دابا عجبتيني والله الا عجبتيني بالله. والسيدة مازال double V والصباغه ديال la maison وديها واحد اخر. شوف المعلم عمر. نعم. الا خاصك فين تسكنها عندي ليك واحد l'appartement. appartement في ال premier ولا ال deuxième؟ الله ينعلها صنعه هادي فيكم. دابا نشط ليا مع راسك. بخير، فوق فيكي فوق السلك. خصك شي مرا بحالي، فاهمه وظريفه. إيه عندك الحق، خصني شي مرا زوينة بحالك. بغيتي تتزوج بيا؟ لا انا قلت خصني شي مرا زوينة بحالك، ماشي قلت بغيت نتزوج بيك. قول لي مين جبتي هاد الفلوس اللي كتصرف؟ ها؟ مين جبتي هاد الفلوس اللي كتصرف؟ هاد الفلوس جاوني من الخارج، رمانه مغمضه. ايوا لاله الغزالة، شوفي لي هاد الطاجين واش طاب. واخا هي الاولى. لطيفة، لطيفة. نعم. ايوا تلقي راسك، الفقيرة الا صلى العشاء ما بقي كيشوف حد. امي راه خفت غير نمشي ونتعطل ويصدق عمر جاي عاوتاني في هذا الليل ونوض الصداع. يتسنى وزيدونا راكي معايا، تبعيني. ها قهوة. شكرا. حمضة. عصرت لك فيها حمضة باش الله توقد. لا لا اختك. لبس بالزربة حيت تعطلنا على عزيزة. هي بغيتي تديني داك المحل اللي فيه الشطح والرديح. ايه راه هما سيدي ولا دايرين عليك الطلب. ياه طلق راسك. لا لا اختك. حياتي هادي، حياتي هادي، وريني ظريفين يكون، وريني العمر غالي غالي. هاد الشابة اختك؟ لا دي بنتي الفقيه. تبارك الله تبارك الله، والله ما قلتي لا اختك. انت يا لاله القضية عندك سهلة، الراجل عندك ما عندوش شي صحة ديال العيالات، شتي مع الخاطر تيبان البرهان، قدي الحالة وجي لي شي طويجين يكونوا مبرع، وضحكي ليه في وجهه وقولي ليه شي كلمات يكونوا تيفتحوا الشهية، ولا كان تيصلي سخني ليه شي مخرج ديال الماء، بارد عليه الحال. بسم الله. انت يا شريفه اريدك نشوف لك، انت مقهوره ومسكونه وراجلك واعر. راجلي مات يا الفقيه. كاين راجل اخر هو جاي في الطريق، مرة بحالك تبارك الله، عارف من يتمناها، وردة في جنان، حمامة كل من شافها يجي في حبال الكتان. بصح الفقيه ها هو فين هز القوالب السكر ولا بجلالبو. اريدك اللي منا نشوف لك، راه اللي منا فاش شاده الفقيه. خيار. امي يلا نمشيو فحالنا، يلا خلي الفقيه يكمل كلامه. الو اهلا، هذه واحد الكليانه من هولندا. الو حمضره، وصلك الحجاب اللي صيفط لك في الفاكس؟ اييه دابا انتيا صيفطتي ليا 100,000 ريال، كيخصك تزيديني 40,000 ريال. كيفاش بزاف عليك، راني خدمت لك انا الملك ديال الجن، والملك ديال الجن راه كيطيح عليا غالي، راه كياكل الشوا ديال الغزال هو المقفول وقمامه وبسطيله. واش انا بغيت نوكل الملك الجن الشعرية؟ سلامه الفقيه. بالسلامة لاله. مساء الخير. دابا عرفتك انت هو عمر. لا، عمر هو اللي غادي يخرج من دابا شوية، فهمتي؟ فهمت، عمر هو اللي غادي يخرج من دابا شوية وانت هو. وعلاش السي عمر تكثر التبدال؟ واش وليتي خدام مع البوليس؟ لا، وليت خدام مع الجدرميه. واش تتبدل ماشي في حقي؟ لا، من هذه الناحية بدل الصحة والراحة. انا اللي بغيت نعرف هو علاش كتدخل في نص الليل للحانوت باش تبدل فيها حوايج. قول لي المعلم عمر، ياك ما جرات عليك المدام من الدار؟ واش انت كتجري عليك المراة تصحاب كاع الناس بحالك؟ هاد الحوايج تلبسهم باش نتلاقى مع الناس المهمين، اما الحوايج الاخرين ديال الخدمة العمل، فهمتي؟ فهمت. ايوا انا بعدا هاد الحوايج هما باش كنخدم وباش كنعس وباش كنمشي لا عرض عليا شي واحد. باش تعرف راسك حلوف. حلوف؟ المعلم عمر، اش هاد الكسوة cinq cinq؟ انا بغيت نعرف منين تكب عليك هاد الخير مرة واحدة. على ما قلت لك، هاد الكسوة صيفطها لي خويا من السعودية، وصيفط ليها معاها شي بركة. على عندك خوك في السعودية؟ وعندي اختي سخاره في بلجيكا. سخاره في بلجيكا؟ الله يسخر تبارك الله. وعلى هاد الحساب خصك دير لنا شي نزاهة cinq cinq. وقت ما بغيتي با ادريس، علمه الناس السوق واني موجود. با ادريس الله يخليك، لا سول شي حد قول لي هاني جاي نمشي نحيد واحد الدرسه. زيد زيد شوية شوية. اش هذا هو؟ دير pas mort. هذا هو ال frein à main، هذاك ال vitesse دير pas mort هكا. يلا زيد زيد شوية. قاد الروايد قاد الروايد. بركة بركة صافي، بركة عليك. حبس دير marche arrière. ها؟ دير marche arrière. برك على l'embrayage. هذا هذاك هذاك. ماذا راسك تقيد؟ برك على l'embrayage. ها هو. ايه يلا دير marche arrière. هذاك هكا. يلا زيد زيد شوية عليك. زيد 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 زيد. زيد تصويره مزيان. بلاش بلاش. زيد شوية. الله مزيان. الحمد لله على سلامتك. واش انت عمرك ما جيتي مولاي ابراهيم؟ انا راه تنحمق عليه. انا كانت جابتني الوالدة الله يرحمها ملي كنت صغير، ودخلتني الرحى وغسلت لي في مولاي ابراهيم من داخله ملي كنت ديك الساعة صغير. شوف شوف على الطبيعة كتحمق. انا الطبيعة تجيب لي الجوع، في الحق بغيت ناكل شي طاجين. يلا هي الاولى. هذا شاف جبنا هذا لداخل هذاك. طاجين فاتين إيكازان بزاف طاجين فاتين الطاجين فاتين إيكازان بزاف إيكازان بزاف الطاجين فاتين إيكازان بزاف الطاجين فاتين إيكازان بزاف الطاجين فاتين إيكازان بزاف الطاجين فاتين إيكازان بزاف. أيوا أيوا بارك الله يسلمك. معلم عمر بالصحة والراحة ال costume. مساء الخير. يمسك بالخير يا وجه الخير يا قدم الرباح. غير دخلتي للدار ودوات. واقيلا غلطت في الدار. لا ما غلطتي والو، دارك هادي وانا مراتك امة وليداتك لطيفة الظريفة. واش انا كنحلم؟ واش انتي مراتي لطيفة الظريفة؟ معلوم. لا عجب. ويلي راني غرزت شوية بالمكياج. شوية؟ هادشي اللي درتي راه 6 شهور وما غاديش نتمسح. عرفتي شنو غدير عمر ديالي؟ انت غادي تدخل ترتاح. ايوا. وانا غادي نمشي نبدل حويجاتي وغادي نوجد لك واحد الشهيوه ونخلط عليك. واخا. لا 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 راه البيكره نديها لك. لا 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 يمحنك، سيري بدلي حوايجك. عمر عمر والله الا نعس. عمر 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 نوض نوض قعد. اش كاين تاني؟ اويلي واش غتقنعس ليا هنا حتى ل 11؟ سيرك في هاد الوقيته قضاو كاع الغرض. هضرت امك هادي. لطيفة. نعم. كاين شي فطور؟ اويلي واش باقي شي فطور حتى لدابا؟ هاد الايام هادي وليتي عطيها غير النعاس. البارح جيتي عيان بحال الا كانوا كيهزوا عليك الحجر. البارح راه خملت الحانوت. خملت الحانوت. ايوا حتى انا سيدي يلاه نوض نوض خرج على برا خليني نخمل هاد البيت هذا. يعني اختك عليا مراتي العزيزة. مراتي العزيزة؟ الا كنت عزيزه عليك ايوا ختر لي الدري. عمر عمر اهدنا الصراط المستقيم. Tu manges. Et elle mange. الطنجية براد براد والتقلية والعدس. كوني من هاد كينكو اخوينا اخوينا خلينا نخوي الناس اتاي ولا اني راك انت كعبه. الله يعطيك عباد الله فكوني من هاد صور البلاد مصيبك هادي واه تكره. واش هاد ولد الفيلة ما بغيت تفرق معايا؟ ومراكش قالوا بعيد ومراكش قالوا بعيد ومراكش قالوا بعيد ومراكش قالوا بعيد وفي النخلة وجري وفي النخلة وجري وفي النخلة وجري وفي النخلة وجري سيدي بالعباس ما يفرطش فيا اخويا ويلي ويلي حنا قيلنا واخويا بان رصاب الميدان والدار في دار العالية الدار في دار العالية والدار في دار العالية الدار في دار العالية وفيها اخو خودانية وفيها اخو خودانية السيدي بويط ما يفرطش فيا اخويا ويلي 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 على قيلنا واخويا بالو صار الرجال. هادي زردة 5 5 هادي زردة 5 5 ولا يني 5 5 ولا يني 5 5 او هادي زردة 5 5 هادي زردة 5 5 ولا يني 5 5 ولا يني 5 5 او دابا تجي 55. ويلي ويلي على قيلنا ويلي ويلي على قيلنا واخويا كانوا رصاد الرجال. لطيفة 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 ما كاينه لطيفة ما كاينه لطيفة. كيفاش ما كاينه لطيفة؟ بغيت نعرفها فين مشات. هيا عندي وما غترجع حتى دير معها التاويل. تاويل؟ وكيف دايرة هاد التاويل امي حادة؟ ويلا ما عرفتي التاويل غادي نوريه ليك يا وليدي يا عويمير. عويمير؟ قول لها تجيب لي الساروت ديال البيت. البيت بيتي والساروت هي عندي. وانا نبقى واقف هكا في قاع الدار هنسيبتي العزيزة؟ ماشي غير غتبقى واقف في قاع الدار يا نسيبي العزيز. غدا ان شاء الله غادي نوقفك في المحكمة وقدام القاضي. لا الشيطان امي حادة امي حادة امي لطيفة. لا عمر الساروت راه تحت البوطه الكبيرة. عمر فين وصلتي مع السكر؟ مزيان. البارح علينا ما نطحن واحد مول الكريسه تيبيع الكرموس. حبيبه عمر عرفتي شنو؟ جيت نسكن غير فين؟ في هذاك الخلالي. ويلي الفيلة اللي من موراها حبيبه عيقتي. الفيلة اللي من موراها؟ قلت زعما انا غادي نشري لك شي دار في وسط المدينة، شي رياض صغيور بحال داكشي ديال النصارى. الله على فكرة، عرفتي شنو؟ والله حبيبي ما تسمي حلف، كان حلم بك كل ليلة. انت في السوق انت وسدودنيك، شوف كي راك تحلم بيا انا ماشي بيك انت. شتي كي داير؟ صباح الخير المعلم. اهلا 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 بلاله لطيفة. صباح الخير المعلم دريس. شفت المعلم عمر تاني كاع ما حلات الصباح. عمر صباح مريض. مريض؟ ويلي، ايوا البارح في النزاهة كان كيطور 5 5. اين نزاهة؟ على ما عاود ليك. النزاهة واش من نزاهة؟ الكيسان دياولتين والطناجي المعلكه وكل شيء على حسابه 5 5. كيفاش كل شيء على حسابه؟ اييه، كل شيء من الفلوس اللي كيصيفط ليه خوه اللي في السعودية. السعودية؟ عمر ما عندوش كاع خوه، وزيدوا المعلم دريس ما تنساش بانني بنت خالته. ومنين كيجيو هاد الفلوس؟ ايوا نسولك انت اللي كتقيل مقابله. ياك مال المعلم عمر ولا كيبيع الحشيش؟ الحشيش؟ ايوا سير علم بيه، اش كتعاين؟ اش بغيتي تقولي؟ اللي بغيت نقول راك عارفو، هكا وعلى الحشيش. شفتك هاد الايامات ما بقيتيش كيف كنتي، ما عرفتش ياك ما شنو زعما كصغير؟ معلوم معلوم غير راه 10 ديال 5 سنين هادي. 5 سنين ومازال زايدين فيه. جاوبيني على السؤال ديالي. كيهمك تعرف السبب ولا غير خايف انني نزهق ما بين يديك؟ كيهمني نعرف. وباش من صفة باغي تعرف؟ فاتين انا ما جيتش باش نتخاصموا. ديري شوية ديال الموسيقى واخا ندوزو هاد الساعة بخير. ما يمكنليش هاد الساعة، غير جو عندي شي ناس من العائلة، خصك تمشي. واخا ملي القضية فيها العائلة غادي نمشي. عندك تنسي ما تجيش في الليل، عيد ميلادي وبغيت نفرح بك. كون هاني غادي نجي. À plus. اش هو تيدير هذا هنا؟ شكون هو؟ ها؟ لا اسمح لي تنهضري مع مليكتي. مساء الخير. اهلا. Ça va؟ Ça va. قولي لي هذاك الموظف اللي خدام معكم في البنكه شتو خارج من باب العمارة؟ كتهضر على عادل؟ اي عادل. ساكن معانا هو هنايا في العمارة. هكاك. قولي لي. فين غادي ديني اليوم؟ حبيبه اليوم ما غاديش نخرجوا، لقيتيني عاد كنبدل عليا، الولده شوية عيانه وخصني نمشي نشوفها. مسكينه هي غيتخليني بوحدي. في الحقيقة والفتك. عرفتي شنو؟ سير دير لك شوية الرياضة ودخل باش تنعس بكري تصبح مرتاح. ندير الرياضة؟ في الحقيقة عمرها ما طاحت لي هادي على البال. نمشي نبدل انا. واخا. الرياضة مزيان، تعدي مزيانة، والناس بكري. الرياضة. عزيزة، بنت لي فاتن تعطلات. غتكون جاية في الطريق. اسمح لي انا جاية. اهلا اهلا اهلا. ça va سي عادل؟ ما عندي ما نتسال، كتعرف سميتي؟ ياك انت هو عادل اللي خدام في البنكه. الله يعطيك الصحة، ما عندي ما نقول، تبارك الله عليك. واسمح لي راني ناشط شي شوية. حتى انا كنت جالس قانت وقلت بالك نخرج نفوج شي شوية. ما عندي ما نتسالك، تفضل. مرحبا. والله الا سيدي جابك الله، كان خصني غير مع من نهضر، بينما تجي واحد السيدة معايا 10 ديال 5 سنين، وبيني وبينك كتحماق عليا، وحتى انا كنحماق عليها. راك عارف. معلوم تحماق عليك، شتي انا كون كنت مراة كون حماقت عليك. الله يعطيك الصحة. هي راه باغياني للزواج، ولكن واش انا حمق؟ انا حمق انا نتزوج بوحده مرادها غير في الفلوس. انا هاد الايامات عرفني الله بواحد السيدة ما فضلتها قدامك، نقرا. وراه هكا كيكونوا في الاول، كيكونوا نقرا كيبريو، ومن بعد كيولوا لك نحاس. لا لا هادي انا تحفة. ايوا سيدي على هاد الحساب قدمها لينا، وقدمها لينا ان شاء الله. تفضل شرب شي كاس. اسمح لي نجي من الطواليت. ما كاين مشكل. Bonsoir. خير واحد الكاس الماء j'ai soif. هو الاول. شفتك تعطلتي، شفتوك الناس ديال العائلة ولا؟ عيد ميلاد ديالك، tu veux pas que je me fais belle pour toi؟ انت يا زوينة بعيد ميلاد ولا بلاش؟ ميرسي. فين عزيزه؟ عزيزه لالا كاينه موجودة، خليك غير معايا انا بعدا شوية. عمر، ها الزين، ها الفن اللي كنت كنعاود لك عليه. كيف ولات امك شوية مرات؟ كتعرفوا مع بعضياتكم. السي عادل خليك، بغيت نمشي ندير شوية الرياضة ونعس شوية بكري. لا لا عمر جلس، والله سيدي لا مشيتي جلست تسهر معايا. خليك، هي بغيت نسولك واحد السؤال صغير، هي واش انت ساكن في نفس العمارة فاش ساكنة هاد السيدة؟ لا. خليت لكم الراحة. دابا غادي نعاود لكم كلشي. ما كاين ما تعاود لينا. لا امي غير خليه يدوي، نيت باش نعرفوا هذيك الفلوس مني جاتو. الفلوس؟ لقيتهم في واحد ال sac، وهذا ال sac كان مخبي في واحد الباله ديال الحوايج، وانا نجبد ال sac وخبيته. ياك وخبيتها لي حتى انا، وزعما هذه هي الحقيقة. دابا هاد الفلوس رزق الوليدات، رزق جابو الله. من دابا ان شاء الله ما كاين غير اراب الرع. واول حاجة غادي ندير هو نصيفط نسيبتي للحبس. بغيت نقول زعما نصيفطها للحج. ونشري لكم شي دار تكون مزيانه ان شاء الله. ياك لطيفة ديما تنقول لك تهلاي في راجلك وسعداتك به النسيب العزيز، الله يخطيك علينا ونعم الاختيار. عمر وغادي نختنو السي محمد. لطيفة معلوم غادي نختنو السي محمد.